يعني مجتمعين هون اليوم بهذه المناسبة على أساس تنظيم واحد لو ستاج لفائدة الخريطين في الجامعة الملكية المغربية للطيران الخفيف والحر في مجال الطيران الحر بالضبط. هذه التظاهرة اللي هي الثالثة من نوعها. أنا كان شاد الإقليم مجموعة من التظاهرات سابقة، وهذا كيجي في إطار سياسة التسويق الحديث اللي كتنهجها الجامعة للتعريف بالمناطق ديال المملكة اللي عندها خصوصية معينة في هذا المجال، لي كونديسيون كوموندي عندها مؤهلات خاصة بخصوص الجو، بخصوص التضاريس. أن رياضة الطيران الحر بارابونت ما يمكن نديروها في بلايص الا ما كان مؤهلات، يعني نورمالمون خص ظروف جويه معينه، ريح في اتجاهات معينه، تضاريس جبال وانسي سويت. مثل هذه الانشطه كتزيد التعريف بالمنطقه بمؤهلات المنطقه. واخا عاودت هذه المنطقه المؤهلات بزاف لاني كنسطر عليها بلون احمر على اساس ان التعريف بحال هذه النشاطات لها دور مهم في التعريف. كما قلت في الاول مجال التسويق الترابي، الجامعه كتستافد الاطار بالتعريف بهذا لي سيت اللي كاينين هنايا. وكنشكروا على هذه المجهودات في الختام، وكنشكركم حتى انتم على الحضور ديالكم والمواكبه ديالكم لمثل هذه النشاطات المهمه، وشكر جزيل. حنا تنتواجدوا الان بمدينه سيدي فني اللي الجامعه تتنظم كما العاده الدوره ديال تكوين الشباب، شباب المنطقه بصفه خاصه وشباب المملكه المغربيه بصفه عامه، باش نحاولوا نقربوهم من الرياضات الجويه وبالخصوص الطيران الحر. اذا الجامعه هذه السنه بدات هذه الدوره في سيدي فني، وان شاء الله عندنا برنامج مهم جدا كما درنا في السنوات الماضيه. كانت الجامعه ديما تتسهر باش المواطن البسيط يكون قريب من هذه الرياضات الجويه، لما لا يكون تيشوف المستقبل ديالو في هذه الرياضات. لان الهدف والسياسه الجامعه انه المواطن خصو يكون تعرف بلي هذه الرياضه بالخصوص الرياضات الجويه يمكن يعني ترسم له الطريق ديالو في مسار ديالو في المستقبل. اذا اللي تيهمنا هو تكونوا نتوما متاطرين مزيان. حنا كنجتهدوا باش تكونوا نتوما تتواكبوا وتتحمروا لنا وجهنا في المناسبات اللي جايه. عندنا غادي نوفروا لكم مناسبات. تنرجع لواحد القضيه انه باش نحيد لكم هذا الشيء هذا، راه المسائل اللي تضركم تضرنا حنا قبل. وهي يعني رياضه اللي يمكن توفر مناصب شغل للشباب، ويمكن تطور السياحه الى كنا تنقوموا بالواجب ديالنا باش الشباب يكون اقرب ممكن من هذه الرياضات الجويه. وهذه الدوره هذه غتكون طوال الاسبوع، ولما اظن فيها شي 52 واحد اللي تستفد في هذا التكوين. وان شاء الله تنوجدوا هاد الشباب باش يكونوا معنا في المنافسات القاريه والعربيه والدوليه اللي الجامعه قريبه منهم، وعندنا الكلمه ديالنا نقولها حتى حنا في التظاهرات هذا. وبهذه المناسبه حنا باستشاره مع الاتحاد العربي غادي نحاولوا باش ننظموا ان شاء الله هذا العام واحد التظاهره عربيه بامتياز اللي تتكون فيها 4 انواع ديال الطيران: القفز بالمظلات، الطيران الحر، الباراموتور والايروموديليزم. ولاول مره هاد الباراموتور والايروموديليزم غادي نشاركوا به ان شاء الله على الصعيد الدولي. ولنا الثقه الكامله في الشباب ديالنا وفي المكونات ديال المجتمع المدني باش نتعاونوا كاملين باش نوصلوا هذا الشباب يكون تيتنافس على الصعيد القاري والعربي والدولي ان شاء الله. شكرا.
Bonjour. Bah, écoutez, moi je m'appelle donc Bruno Couteau, je suis moniteur de parapente depuis 20 ans et voire même impliqué au niveau national en France et beaucoup ici depuis pas mal d'années puisque le parapente ici dans le pays je le fréquente, je le pratique depuis plus de 20 ans. Et là on est sur des formations effectivement où on essaye de donner aux pilotes, les jeunes pilotes, qui sont des très bons pilotes en technique et tout ça, parce qu'ils prennent le temps d'apprendre vraiment. Nous, on essaye de leur apporter ici, par rapport dans ces formations, tout ce qui est la base, pourquoi ça vole, leur expliquer la réglementation, bien sûr, structurer un peu l'activité autour de ces pilotes qui, eux, sont les clubs. Et bien sûr de la mécanique de vol, de la météo, des cours un petit peu plus... C'est pas toujours très drôle ce qu'ils font, hein, c'est difficile à leur expliquer, leur faire comprendre. Certains forcément comprennent mieux que d'autres, mais on a aussi le problème de la langue, forcément. Nous on s'exprime en français, il faut des traducteurs, ça prend plus de temps. Mais voilà, ça c'est notre travail. Et nous en plus, bon moi j'adore le parapente, j'aime bien non seulement le pratiquer mais aussi l'enseigner. Et là c'est un rêve parce que tous ils sont très demandeurs, ils ont envie de comprendre, d'apprendre et puis de pratiquer. Et puis c'est voilà, par rapport à ce que je vois dans le monde entier, on n'a pas des pilotes trop téméraires, on a des gens qui sont tranquilles, qui veulent apprendre doucement, qui prennent le temps, qui font beaucoup de pratiques, de techniques. On a encore beaucoup de choses à faire ensemble. On a encore beaucoup de choses à faire ensemble. C'est parti où? Ne pas revenir ici. David Verrette, je suis formateur en parapente en France et je vole au Maroc depuis maintenant longtemps, plus d'une quinzaine d'années. Et on a beaucoup d'amis au Maroc, d'amis pilotes, dans une pratique qui se développe de plus en plus. Et chaque jour de nouveaux pilotes rejoignent le parapente au Maroc. Donc avec mon ami Bruno, qui est lui aussi formateur en France en parapente. Voilà, on est formateur de moniteurs, on est pilote, compétiteur, etc. On a proposé nos services à la fédération marocaine, la FRMALS, afin d'aider à la formation des pilotes marocains. Voilà, donc on a un planning de formation régulier toute l'année. On vient à l'automne, au printemps, pour des formations pour des pilotes marocains. Alors en l'occurrence, celle-ci, c'est une formation de pilotes biplaceurs. Ce sont des personnes qui vont emmener des passagers en parapente à des endroits tels que l'Exira, Aglou, Aguergour, près de Marrakech. Donc on a des pilotes qui viennent de tout le Maroc, on a des pilotes qui viennent de Meknès, de Rabat, de Casablanca, pour apprendre le métier de pilote biplaceur, de vol tandem. Ils gagnent leur vie avec ça. Et puis à côté de ça, évidemment, pour nous, c'est un moment de partage et de retrouvailles avec nos amis pilotes marocains. Voilà, on fait ces formations depuis maintenant plusieurs années, ça continue, et on est régulièrement invité, avec plaisir, à Sidi Ifni. Et on est reçu voilà, dans les bâtiments de Sidi Ifni, on vole sur les sites au-dessus de Sidi Ifni et de l'Exira, toujours avec beaucoup de plaisir. Puis voilà, au passage, je tiens à vous remercier pour tout l'accueil qu'on a dans cette belle et chaleureuse ville de Sidi Ifni. Voilà, et on espère revenir régulièrement. Voilà, on vous remercie. نحن هنا في المغرب الشقيق للاطلاع على المبادرات الجميلة والدائمة في تطوير الاتحاد العربي للرياضات الجوية وفي تطوير الرياضات الجوية في المملكة المغربية الشقيقة، وهذه استمرار لمبادرات سابقة. اليوم نحن في متابعة دورة تدريب وتأهيل لكباتن رياضة التحليق بالمظلات اللي هي الباراغلايدنج، وهي واحدة من الألعاب الهامة والجميلة في الاتحاد المغربي والاتحادات العربية. عبد الرحيم
الجامعة الملكية المغربية للطيران الخفيف والرياضي كتنظم كل سنة تظاهرات في جميع الرياضات الجوية. حاليا كنتواجدوا في مدينة سيدي فني وكنشرفوا على واحد التظاهرة فيها تدريب ديال الناس اللي كيمارسوا الطيران الحر البارابونت. وبهذه المناسبة جبنا لهم مدربين من أوروبا اللي كيشرفوا لهم على هذا التدريب اللي منها كتأمنهم على هذه الرياضة، ومنهم كتزيد يتعلموا تقنيات اللي يمكن لهم ترقيهم في الرياضة هذه. وهذه الفترة هذه اللي حنا موجودين فيها في سيدي فني مختصة فقط للتدريب، وغادي تجي واحد الفترة من بعد طوال السنة 2018 إن شاء الله اللي الجامعة غادي تنظم عاوتاني الامتحانات باش يمكن لنا نعطيو الناس اللي ينجحوا في الامتحانات الرخص اللي كيستحقوها حسب المستوى ديالهم. نجمعوا في سيدي فني كاع لي كلوب ديال المغرب ديال المنطقه وديال الحوز ديال كلشي باش ناسيستيو لواحد التظاهره نظمتها الجامعه الملكيه المغربيه للطيران الخفيف شراكه مع لا كوميسيون ديال البارابونت ديال هذه الرياضه ديالنا هنايا باش يدوزوا لينا لي بروفي جونغ احنا ديجا مدوزين بوغ لي نوفو بيلوت باش يدوزوا ليهم يكون عندهم وثائق ديالهم اون ريغلي تو دونك فوالا لي زيكزامان بداو دوبي لو 18 الدراري الحمد لله عندهم النيفو كلشي كيتعلم مزيان بشراكه مع لي فورماتور اوروبيان فرونسي بيان سور عندهم بزاف ديكسبيريونس وبزاف ديال الحوايج كنتعلموا منهم ونتمنى ان شاء الله هذا النشاط هذا يتزاول بكل ظروف جيده بكل سلامه باش يستمر للقدام ويكون عندنا لي نوفو زاديغو لي نوفو انتريسون باش نكونوا كثار ونكونوا ساكري ايكيب في المغرب ان شاء الله وبهكاك غيمكن لينا نشاركوا في تظاهرات وطنيه وانترناسيونال بوركوا با ان شاء الله نمثلوا البلاد. كنشكروا لا فيدراسيون على المجهودات ديالهم اللي كيقوموا بها معنا كل عام بور فريمون يالي باش نمشيو شي شويه بعيد في القضيه ديال الوثائق الرسميه نكونوا قانونيين وكلشي تزاول مسائل قانونيه وميم طون يكون ذوق رفيع الهوايه ونتمناو نزيدوا لقدام بهذه الرياضه ان شاء الله. ميرسي بوكو. اسمي سعيد إيدوهنا رئيس نادي الجزيرة للطيران الحر والتنمية. اليوم تجمعنا هنا في سيدي فني من نهار 18 تجمعنا في سيدي فني على اساس تكوين الشباب المغاربه في مجال هذه الرياضه هذه. وهذه الرياضه هذه بالفعل هي نادره وقليل الشباب قليل الناس اللي كيديروها في المغرب وعندها واحد الاهميه اهميه كبيره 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 سواء على المستوى الوطني والاقليمي والجهوي. ولذا احنا هنا عندنا في الجهه عندنا المناطق متعدده باش نمارسوا فيها هذه الرياضه هذه. اهداف ديال هذه الرياضه من بين الاهداف ديال هذه الرياضه هذه وهو تشجيع السياحه وتشجيع السياحه الخارجيه او الداخليه. كيف ما كتشوفوا حاليا كتشوفوا تبارك الله المغاربه ديالنا كيتعاطوا لهذه الرياضه هذه سواء بغى يجرب ولا بغى يديرها كممارس بغى يتعلم يدير الرياضه هذه. وحنا الحمد لله عندنا نادي في الجزيره ومنخرط في الجامعه الملكيه المغربيه للطيران الخفيف وكنديروا المستحيل باش الشباب ديالنا اللي في المغرب ولا اللي في الاقليم ولا في الجنوب في الجهه يتعلم هذه الرياضه هذه وكنوفروا ليه جميع الامكانيات رغم الظروف صعبه من هذه الرياضه هذه. كنعرفوا بها كنقول انا هذه الرياضه هذه رياضه غاليه وباهظه الثمن. ولذا كنتمناو من السلطات المعنيه شويه ديال المساعدات وشويه ديال الدعم باش نطوروا هذه الرياضه هذه ونزيدوا بها القدام. والحمد لله الرياضه